وتنسد. هي tube. اي، هي تشمل ال tube، sheet على شكل tube، واضح؟ فانت هاي ال tube لازم تنسد، يعني هاي اذا بقت مفتوحة ال bowel شو راح تسوي؟ هم راح تنزل وراها، فالمفروض هي تنسد. بس اذا congenitally ما انسدت، يجوك المرضى indirect inguinal hernia congenital cause، يعني الطفل هذا congenital ما مسدود، فشو يسوي الجراح؟ لا يروح يضيق لك، مو مثل الكبير يروح يضيق لك ال superficial وال deep، ما يروح عليه، يقول لك انه ما به شيء الرجل، المشكلة بال process، يروح على ال processus vaginalis ويخيط عليها ويعقد. بس موجودة بال male. بس بال male. ال abdominal part مال ال esophagus ما بين. وين؟ يعني هذا شنو؟ وانا هذا؟ بالامتحان هذا شيء أنت دوائر. ما يوصل وضعية واجيب لك شيء ما واضح يا ابني، وتقول امتحان راح لا. تتخرج. اريد اعرف من الامتحان، ما اريد اعرف. لا لا، لازم اشير لك. مو هذا؟ لا، هاي تابع لل stomach. مستوى؟ لل stomach. دكتور، هذا congenital pectineal line. هاي مسافة توذى. pectineal line.